السلام عليكم. انا راني نشوف الناس باللي لاهي بزاف لهذا محمد العلي ولا ماريكان، واش غندير له؟ انا غنضرب عليه السطر او عاود نقول له يا محمد العليوي وتروح لماريكان ولا تروح فين ما تبغي، حنا بشهد الله ما غيري في الدم. سمعت إلا أنت ماشي مصر يود الأحبة، أنا باغي نعرف باش خرجت أنت لميريكان، باسبور ميريكاني ولا باسبور مغربي؟ تسب الملك ديالنا وتسب المغاربة وتقولنا إخواننا، ما خوتك ما والو يود الأحبة. أنا راه واحد من الناس اللي غتلاقاك راه ما يحنش فيك، أقسم بالله على الله العظيم الذبح فيك حلال بدون نقاش، لانه انت ما تعرف والو في السياسه. اش جاب محمد السادس؟ ولا هضرتي على شي ناس اخرين ولا هذه؟ محمد السادس ما عندهم ما يدير، السادس راه ما عندوش، راه عندهم 1000 مليار مهام، راه ما قابلكش انت والشعب. كاين قضايا اخرى بالنسبه للوزراء وهذوك الناس مسؤولين، عاوتاني راه ما غاديش يجيو يدقوا عليك يا محمد العلاوي ولد القحبه، نقول لك الواحد خير راه ولد القحبه معوق فاش غيخدموك انت ولد القحبه، وانت على المجتمع الامريكان قبلت عليك ما عرفناش علاش، نعرفوا امريكان اخو امريكان بنت القحبه واسرائيل بنت القحبه، راك تهضر امريكان الله يشكينا الله يا ولد القحبه. اجي بكرك راه ما امريكان ما والو، راه هنا في البرازيل نجي لعندك امريكان المكسيك ونعقبل عندك يا ولد القحبه. سمعت ديها فكرك واي شيء مغربي هذاك ولا قحبه ولا داك التاز ولا هضر على التاز، حنا توازاو ولاد القحاب حنا غير خدامين عندنا ولاد القحاب، نتوما توازاو كاع ولاد القحاب نتوما، هضروا للملك وتهضروا للمغاربه ولاد القحبه. هذا واحد اخر واحد واحد الطوق اخر ولاد القحبه هضر على المغاربه ولاد القحاب، عارفين والو في السياسة وضحكوا في السياسة ولا القحاب. حنا أحسن بلد عربي اللي بدا عاشو القرن، رانا عايشو أحسن عيشة كل العربية، طردوا لنا الفتنة بحال تونس ومصر، بقاو نديرو تور نجيبو الخبز. أه واش بغيتو نتوما شي خالية باغي تلوت الشعب باغي تلوت البلاد؟ المغاربة عايقين. سمعت راه واخا 20 فبراير راه مكانش اللي غيمشي بعيد كاع، وعارفين الملك بلادنا احسن من 1000 بلاد، ونجي نديرو كومباريو بلادنا المغرب مع اي بلد عربي سواء في الشرق الاوسط او في المغرب العربي، المغرب احسن بلد واحسن عيش. سمعت صاحبي انا راه غير بالحشيش نشريو المغرب العربي ونشريو الشرق الاوسط ونشريو كاع ولاد القحاب، قنطار حشيش نشريو كلش يا ولاد القحاب، وصلوا بلادنا وتلطخوا بلادنا يا ولاد القحاب. وزايدين هاب السب الملك يا ولاد القحاب، فين تعرفوا شي سياسه باش تسبوا الملك؟ فين تعرفوا شي سياسه يا ولاد القحاب؟ انت يا محمد العلي وراك اللهم تجيب قرك، وخطينا بشي فيديوهات تلعبين راه طارق يولد القحبه. سمعت ما تسوى حتى بصله يا صاحبي، سمعت عايقين بيك صاحبي، عايق معاك الرب. انا ما كتعجبش كاع حتى شي واحد، اللي يشوف كيقول لك تفو عليك صاحبي، راه والديك وقيله تبرناو منك صاحبي، اطوي الزمامر ديها في قرك، راه الموت الله تنكت لك يا ولد القحبه والله تنفنيك. هو عقلني مزيان هشام هاشم من وجده انك لك مقي القحبه الراس ديال طيروا لك يا ولد القحبه، وانا نسلم راسي الله ماشي كولايف فاش غتنفعك يا ولد القحبه يا العميل يا ولد القحبه. هذا شي فيروس شي خليه راه بصيفط، واش عندك شي تعاون مع تونس ولا مع شي خليه تونسيه ومصر وسوريا؟ ها شحال راه مخلصوك يا ولد القحبه؟ ها غير معوق وعندك اللسان ده، وذاك اللسان ما غادي لك تفيد،
نحمك نحمك من الحياة انت ولد القحبة ولا تنحمك كي دار الكلب الله يلعن يعني والديك ووالدي باباك. اسمحوا لنا المغرب على هذا سي الحضراوي على القحاب هاد اللقطات ولا القحاب خرجوا لنا من الطرف يهضروا في المالك ويسبوا المغاربه ويسبوا التراب والعالم كلها تشوف. اسمحوا لنا والسلام. الله يعطينا الصبر.